السلام عليكم. راه السلام عليكم الاخوه، ان شاء الله جبنا لكم لهاد البلاصه هذه تهبوا فيها ان شاء الله وتشوفوا معنا شي صوالح. ان شاء الله غادي نسبوا لها واحد الطاجين هنايا، ومازال تزيدوا تشاهدوا معنا في الطبيعه زينه. صحيح. واش راك دير اخويا يحيى؟ دير طاجين. ايوا بالصحه والراحه اخويا. طاجين بالدجاج.
الله هاي الشرق. روح اوب بديت